هلو. في حاجات لو غيرناها في حياتنا اليومية هتفرق جدا في الصحة العقلية بتاعتنا كآباء، ودي هتساعدنا ان احنا نكون اهل احسن، لان دايما صحتنا النفسية بتأثر على الصحة النفسية والعقلية لولادنا. ناس كتير جدا بتتكلم دلوقتي على أهمية الإيجابية، وإن الواحد تبقى أفكاره أغلبها إيجابية، وإنه ما يفكرش أفكار سلبية، وإزاي إن دي كأنها دايرة الواحد بيخش فيها. بس محدش بيقول لنا طيب إحنا إزاي مش هنفكر أفكار سلبية. كتير مننا من اللي ممكن يكون حاول ان هو يخلي افكاره ايجابيه اكتر او يتجنب الافكار السلبيه، هيلاقي ان الموضوع ان الواحد يتحكم في افكاره صعب جدا، لانه في الواقع احنا مش افكارنا، والافكار دي بتيجي بسبب حاجات ممكن نبقى تعرضنا لها، وبسبب نشأتنا، بسبب الافلام اللي بنتفرج عليها، الحاجات اللي بنقراها، حاجات كتير جدا بتاثر على ايه الافكار اللي بتيجي. بس الحاجه اللي لينا اختيار فيها هو احنا هنتفاعل ازاي مع الافكار دي. فاكرين فيلم ذا ماسك بتاع جيم كاري؟ لما كان يلبس الماسك الاخضر فشخصيته تتحول تماما. احنا وانس افكار معينه سيطرت علينا، كل ردود افعالنا ومشاعرنا بتتغير نتيجه الافكار دي. الطريقه الفاشله ان انا اقول لنفسي ما افكرش في فكره معينه. انا لو جيت دلوقتي اقول لك ما تفكرش في زرافه خضراء، غالبا هتفكر في زرافه خضراء. بس لو انا دلوقتي كل ما الفكره تيجي اشغل نفسي بحاجه تانية في اللحظه دي، هبقى كاني بمرن مخي ان الفكره دي ما تزيدش. لان برضه عايزين نفتكر حاجه، احنا مخنا كل ما فكره بتتكرر كل ما بتقوى، كل ما بتقل كل ما بتضعف. فاحنا عايزين نضعف الفكره، مش فكره ان احنا نتجنبها. لما تجيلك فكره مش عايزها، قوم اتحرك واعمل حاجه تانية خالص.